مساء الخير على الجميع. النهاردة هحكي لكم قصة حصلت بالفعل في مصر، مرعبة ومخيفة جدا. هو حضرتك تعرف الجن لما بيمس إنسان وبيلبسه وبيدخل جسمه الضعيف وبيحتله، وبعد كده هما بيحاولوا يخرجوا الجن من جسمه، هو بيخرج منين بالظبط؟ بيخرج من عينيه ولا من رجليه ولا من ايديه، ويمكن من ودانه. هو بيخرج من رجليه، بس للأسف الشديد بيسيب أثر بشع أول مكان خروجه من جسم الإنسان. انت ممكن ما تفتكرش اللي حصل يوميها ولا عملت ايه أصلا معاهم. ضربتهم، اتكلمت بصوت مرعب ومخيف وخشن وغريب، كنت بتتكلم بأصوات غريبة أوي، مش صوتك أصلا. مش مهم، أصلك مش هتفتكر حاجة، بس اللي هتفتكر الأثر اللي بيسيب خروجه الجن. هيفضل مكانه موجود وكأنه حرق على جسمك. النهاردة صديقتنا بتحكي قصتها المرعبة من مصر، والرعب وجوه كتيرة. هحكي لكم قصتي المرعبة. أنا اسمي رندا من مصر، عمري دلوقتي تقريبا 34 سنة. القصة حصلت معايا من سنين طويلة، كنت لسه صغير، عندي 18 سنة، بس لسه فاكراها لغاية النهاردة، وفاكرة كل حاجة حصلت الفترة دي. أصل القصة دي واللي شفته صعب إن يتنسي أصلا. صدقوني لما تقروا القصة دي هتعرفوا وتصدقوا كلامي. وقتها بابا اشترى بيت جديد. البيت وقتها كان سعره رخيص جدا بطريقة غريبة رغم كبر حجمه، بس كان فرصة وعرض مغري أوي. بابا صدق ما لقاه وقتها، كان سعره أكتر من السعر اللي دفعه بابا وقتها بكتير. كان فرصة لقطة طبعا وبسعر مغري. الأول أنا عندي 4 أخوات غيري، مش وحيدة يعني. وفي أول يوم لينا في البيت الجديد أو الشقة الجديدة، كنا نايمين من التعب وترتيب البيت وفرشه. كان يوم مرهق أوي، وأكيد اللي بيعزل عارف كلامي كويس. وبعد منتصف الليل بشوية قمنا مفزوعين أوي، سمعنا هبد جامد أوي وكأن البيت وقع منه دور في الأرض. صحينا بفزع وافتكرنا البيت بيقع. سألنا الجيران اللي حوالينا عن سبب الهبد، قالوا لنا ما سمعناش حاجة، بس ده احنا كلنا سمعنا الهبد مش أنا لوحدي. كان موقف غريب أوي، بس قلنا جايز بيتهيأ لنا. فعلا على فكرة احنا ساكنين في منطقة شعبية أوي، علشان تبقوا عارفين. الشقة اللي فوق مننا كانوا أولاد الجيران فيها رخمين أوي، كانوا بيفضلوا يهبدوا وبيمشوا فوق السقف ويخبطوا ويهبدوا. هو تقريبا العيال دي ما بتحبش اللعب غير بالليل واحنا نايمين. الهبد زاد أوي، التخبيط فوق راسنا. كل يوم قلنا يمكن يكون أولاد الجيران، أو الجيران بيعزلوا وبينقلوا عفشهم من مين عارف، أو العمال بيشتغلوا في شقة عروسة. المهم طلعنا حلول كتيرة لسبب الهبد ده اللي مخلينيش نعرف ننام بالليل. المصيبة بقى والمفاجأة اللي عرفناها بعد كده، الشقة اللي فوق مننا دي أصلا شقة فاضية ومفيش حد ساكن فيها. أصحاب الشقة سابوها لما ابنهم الصغير مات من شهور. الولد وقع في المنور وهو بيطير طيارة من الدور الخامس ومات وقتها. عرفت إن جدة الولد غلت عدس أصفر ورميته على الأرض، وكمان دقت مسامير في الأرض علشان العفاريت وروح الطفل ما تفضلش في البيت. طبعا كنت عارفة إن كل دي تخاريف عجايز، بس جارتي قالت لي حاجة غريبة أوي يوميها وخلتني معرفش أنام بالليل من الرعب. اللي عجبه القصة وحابب اللي أنا أكملها ياريت يسيبلي في تعليق، وشكرا للجميع. النهاردة هكمل الجزء التاني من القصة المرعبة اللي حدثت بالفعل في مصر.
جارتي قالت وهي وشها أصفر وعينيها واسعة أوي وخايفة بإنهم بيسمعوا أصوات قطط على السلم. ما هو ده عادي يعني، القطط على السلم في منطقة شعبية. مش فاهمة، الست دي غريبة أوي. لا أصلا قالت لي إن القطط دي بتتكلم زينا وليها أصوات غريبة أوي. كنت الأول مش مصدقة التخاريف دي. هو في قطط هتتكلم زي البشر؟ بس في الحقيقة ده فعلا حصل معايا أنا وإخواتي. كنا فعلا بنسمع أصوات القطط بتتكلم زينا. بصوا، هو مش زينا كلام يعني، بس فعلا تحس إنها بتتكلم زي البشر. مش عارفة الصراحة أوصفها لكم إزاي، بس أنا كنت خايفة من القطة دي بالذات. كانت قطة سودا ودايما بتظهر على السلم. كنت بترعب منها، أصلها كانت بتفضل تبص قوي، معرفش عاوزة مني إيه. الوقت ده كنت بشتغل في صيدلية بجانب الدراسة. في الفترة دي وأنا في الصيدلية، في دكتور في العيادة اللي جنبنا حصلت له حادثة غريبة ومات. محدش يعرف ازاي. المهم الدكتور ساب كتب كتيرة جدا بالعيادة. كانوا بيفضوا العيادة وبيبيعوا الحاجة. السكرتيرة اللي كانت شغالة بالعيادة مع الدكتور كانت صاحبتي قوي وعارفة اني لسه في الكلية. قالت لي تعالى يا رندا، خدي كام كتاب. مرات الدكتور قالت لي تخلص من الكتب، يمكن الكتب دي تفيدك في دراستك. انا لقيت فرصة وانا بحب القراية قوي. رحت اخدت كام كتاب. لفت انتباهي كتاب غريب جدا، بس والله ما فاكر اسمه ايه بالظبط، بس تقريبا الطب البديل في علاج السحر. المهم اخدت الكتاب معايا البيت وسبته فترة وما فتحتهوش خالص. بس الغريب ان كل يوم كنت بسمع صوت حد بيتنفس جنبي ودني وانا نايمة. كل يوم كنت بصحى على الانفاس دي. معرفش في ايه، بس احنا لما جينا البيت ده كل حاجة بتحصل غريبة وما بقتش اركز خالص. المهم انا حبيت اقرا الكتاب اللي اخدته من العيادة. بدأت قراية الكتاب على ضوء هادي ومنخفض. كنت خايفة من بابا الصراحة، خايفة يصحى وياخد مني الكتاب ويزعقلي أو يضربني. أصل بابا على فكرة، بابا شخصية شديدة جدا، لدرجة إن أنا متجوزة دلوقتي ولغاية النهاردة بخاف منه أنا وإخواتي لما نسمع صوته من أي مكان. بس إحنا بنحبه جدا، بس هو ليه دماغ. المهم بعد كده قعدت أقرأ في الكتاب. كان فيه رسومات غريبة أوي ورموز ومربعات، ويقول لي قولي دي الحمار 4 مرات، وكرر الجملة دي كذا مرة. أنا عملت زي ما قال، وفي جملة كررتها بغباء وعدم فهم، وبعد كده نمت وما حسيتش بنفسي. وصحيت تاني يوم وشي شكله غريب وشكله مختلف. كان لوني غامق وعناية منفخة. ماما قالت ده برد ودور سكان. النهاردة كده أنا خلصت الجزء التاني من القصة. النهاردة أقدم لكم الجزء التالت من القصة. ونستكمل قصة صديقتنا رندا من مصر، وهي تحكي ما حدث لها وما تعرضت لها بعد أن قرأت في الكتاب الغريب، وكيف غير حياتها وجعلت جوة الظلام تطاردها وتردها. أقدم لكم الجزء الثالث في القصة. اليوم ده بعد العصر، الشيخ اللي بيحفظ أخويا القرآن جه البيت عندنا وسمعت صوت القرآن. دخلت عليهم وضربت الشيخ بقوة، واسمه الشيخ شريف. معرفش أنا اتجننت ولا ايه، محدش كان مصدق اللي عملته. الشيخ مسكني واخويا وبابا وامي مسكوني جامد، والشيخ قعد يقرا ليا القرآن، بس كانوا مش قادرين عليا. بعد كده هديت واعتذرت للشيخ ان معرفش عملت كده ازاي. محدش كان يعرف ان الكتاب معايا. بعد كده كان صوتي بيتغير لكذا صوت. الوقت ده كنت بسمع صوت طفل صغير بيعيط كتير.
وبعدها بيضحك لوحده. وبعدين لقيته قاعد على الكرسي. قلت لماما، ما صدقتنيش وقالت لي انت عايزة تهربي من شغل البيت اليوم ده بقى بالليل والدنيا ضلمة. كنت قاعدة لوحدي، طلعت الكتاب أكمل قرايته. وأنا بقرا لقيت حد بيلمس إيدي. حسيت بخوف لأن ما كانش في حد معايا غير الكشاف في إيدي علشان أقرا. أصل ما كنتش عاوز أنور النور علشان بابا ما يصحاش ويحس بيا ويشوفني ويزعق. أنا كنت هموت من الرعب. خفت أتحرك من مكاني لحد ما نمت وصحيت على صوت أختي الصغيرة وهي بتقول لي الكتاب ده يا رامبو. لقيتها خايفة مني وبتقول لي برعب، انت بتبصيلي كده ليه؟ انا خايفة. قلت لها بتعجب، ببصلك ازاي يا تافهة؟ وبعدين قلت جملة غريبة، اختي خافت مني. وانا قعدت اقول لها بصوت غريب، شايفة ايدي شفافة ازاي؟ ها شايفة؟ ورحت مصرخة في وشها مرة واحدة. قلت لها امشي من هنا دلوقتي احسن لك. اختي كانت خايفة مني ومن طريقتي. ماما لاحظت اني اتغيرت اوي، ما كنتش هتكلم معاهم وبقيت اقعد لوحدي كتير وبتكلم مع ناس مش موجودة. كنت غريبة ومرعبة الفترة دي، وكنت بفسر احلامهم بطريقة غريبة. كل اللي بقوله بيحصل بالظبط، وكان كله بيسألني عن تفسير حلمه. والجديد عليهم اني كنت بقول لهم كمان اللي هيحصل معاهم بالظبط في اليوم ده ومشاكلهم وتفاصيلهم. محدش يعرف اصلا، كأنه فعلا بيخافوا مني. أمي خافت عليا واخدتني لشيخ في فيصل اسمه الشيخ اسلام. رحت معاه، كان شكل عينيا يخوف، وحط على وداني سماعات وقال لي اسمعي القرآن وقولي لي اللي بيحصل لك. قعدت اضحك بصوت رهيب، وكان في طفل بيضحك وبيلعب في كل حاجة حواليه. عن الشيخ اسلام قلت له ولا اي حاجة. قال لي طب قولي لي ايه اللي انت شايفاه جنبي؟ قلت له 2 ماسكين سيف مكتوب عليه لا اله الا الله. ولما قلت كده رفض حالتي خالص وطردنا انا وامي ورجع لنا الفلوس. امي برضو ما يئستش، راحت عند شيخ اسمها منى، شابة صغيرة بس قالت لي تعالي هعمل لك حجاب والكلام ده. وحطت ورقة وقعدت عليها وسمعت طقطقة القلم وهو بيتكتب، ولقيتها بتبوظ باللبن وحاجات غريبة. قلت لماما يلا يا ماما نروح، الست دي اخرها الحركتين دول وبس. امي خافت اكتر. اخويا في جامعة الازهر اسم تاريخ وحضارة، وكان بيتكلم مع زميله عن حالته والحاجات اللي بتحصل. وسمع شيخ اسمه الشيخ هشام، قال له ممكن تحكي لي الحكاية من الاول واوصف اختك حجمها عامل ازاي وصوتها بيتحول لكام صوت. اخويا ما كانش فاهم ليه الشيخ بيسأل الاسئلة دي كلها. في الحقيقة الشيخ قال له انا هاجي ازوركم. اخويا قال له اتفضل حضرتك شيخنا ومعلمنا. وبعد اسبوع الشيخ هشام جه يزورنا ومعاه شيخ تاني من جامعة الازهر، وقال له ممكن تحكي لنا الحكاية من الاول. رحت للشيخ وحكيت كل اللي حصل واللي بشوفه وبسمعه، وذكرت اسم الكتاب. ولما قلت اسم الكتاب الشيخ التاني وقف وقال لي انت قريت الكتاب ده كله ولا ايه؟ انت محتاج علاج بسرعة. انا استغربت، قلت له علاج ليه وانا تعبانة يا شيخ؟ انا كويسة بس بشوف حاجات غريبة وبسمع اصوات غريبة. الشيخ قال لي هات الكتاب ده لانه ما ينفعش يقعد معاك اكتر من كده. وخده فعلا معاه، وهو ماشي قال لي قريته كله ولا جزء؟ والكتاب ده بتاع مين؟ قلت له ده بتاع دكتورة وعمل حادثة ومات، والكتاب ده كان في عربيته مع مجموعة كتب ودوه العيادة، ومراته كانت عاوزة تتخلص من الكتب والعيادة. الشيخ قال لي وما لقيتيش إلا الكتاب ده وتاخديه. وهو بيكلمني وشي كان بيحمر وجسمي درجة حرارته بترتفع لوحده وحاسة بسخونية شديدة. كده أنا خلصت الجزء الثالث من القصة.
الدنيا بقت صعبة جدا وغريبة، ورندا ما بقتش عارفة ايه اللي بيحصل لها بالظبط، وأهلها ما بقوش عارفين يتصرفوا. هي رندا ملبوسة ولا ممسوسة ولا مريضة نفسية؟ أمها لفت على الدكاترة النفسيين وعاوزين حل، بس الدكاترة قالوا لها إن مفيش حاجة عندها. وهنكمل النهاردة بقية ونهاية القصة المفزعة. المهم حالتي اتغيرت جدا، وبقيت كل يوم أتكلم معاهم في البيت بصوت مختلف، مرة راجل ومرة ست، وهم قالوا عليا مريضة نفسية. وطبعا قرروا ياخدوني للدكتور نفسي في السر، لأن عندنا الدكتور النفسي في المنطقة الشعبية يعني مجنونة، وانتوا عارفين ده غير حال اللي هيقف في الجواز. خدوني لدكاترة كتير، واللي يقول انفصال في الشخصية، واللي يقول دي ما عندهاش أي حاجة. المهم موصلوش لأي حاجة. ماما زي أي أم مصرية بتجهز فيا أنا وأختي الكبيرة، وبتشيلنا حاجات لجهازنا. كانت بتجيب الحاجة ونرصها فوق الدولاب وتحت السرير. اليوم ده أنا شلت بطانية فوق الدولاب مع كفرت، وبعد ما خرجت من الأوضة لقيتهم وقعوا على الأرض. قلت يمكن أنا محطتهمش كويس. رجعت الأوضة وحطيتهم تاني، وقبل ما أخرج لقيت زي ما يكون حد رماهم من على الدولاب. وانتوا عارفين دواليب زمان القديمة كبيرة وواسعة، يعني الحاجة ما تقعش بسهولة منها. ده زي ما يكون حد بيرميهم من فوق الدولاب. ماما قالت لي خلاص خليهم على الأرض لحد ما حد من اخواتك يجوا يحطهم كويس. رحت اتفرج على التلفزيون، لقيت حد معدي من قدام التلفزيون، فقمت سألت ماما وسألت اخواتي، لكن مفيش حد عدى. قلت يمكن بيتهيألي وده خيال، لأن مفيش حد منهم خالص عدى. والخيال ده خرج من الأوضة اللي فيها جهازي وجهاز أختي. بعدها بابا جاب 4 شيوخ، وكان كل منهم المنطقة واحدة. من برا المنطقة لما دخل الشيخ الأخير قلت له خليه يخرج برا، لأنه أقوى واحد فيهم. وحسيت بخنقة كبيرة لما شفته. تعرف لما تحط الدهب ومش تلاقيه؟ عارف الشعور ده؟ طب تعرفي لما اتصل بحد واتكلم معاه كتير، وبعد ما اقفل التليفون اقول هو انا كنت بتكلم مع مين؟ ما كنتش بحس ابدا بالاحداث اللي بتحصل لي، بس هما كانوا بيحكولي بعدها كل حاجة بالتفصيل. الشيوخ اجتمعوا وقعدوا يقرأوا قرآن، وشربوني مية، ورشوا حاجة في الأرضيات. وكان في الطفل الصغير عمال يلعب ويتنطط، وخرجوا الطفل برا ومشوا من البيت. كل اللي حضرتهم من الكتاب، لأن أنا بقرأ فيه، حضرت جن بالغلط من غير ما أعرف، غير أن كنت معدية على عمل بس مش معمول ليا. أنا عديت غلط. العمل كان معمول عند واحدة مسيحية لواحدة قريت، وأنا عديت على العمل قبلها للأسف الشديد، واتلبست من الجن مسيحي. قعدت أعمل لهم إشارة الصليب وأتكلم بأصوات غريبة أوي. المهم قعدوا من بين كل صلاة وصلاة ينزلوا يصلوا ويجيبوا ويفضلوا 4 أيام على النظام ده. وطبعا في ناس بيقولوا للجن يخرج من رجلي، ودي فعلا حقيقة، لأنهم خرجوه من معظمهم من رجلي، وقالوا لازم البيت كله يتقرب فيه قرآن ويترش بمية قرآن. وطبعا لما خرج من رجلي سابوا أثر شديد، وبقلاش أوصف المنظر لأنه بشع بالفعل. والحمد لله قدر ولطف. أنا حاليا متجوزة وأم لطفلين. ساعات بيحبوا يلعبوا معايا، بلاقي أطفال صغيرة بتضحك وبتتنطط في الشقة، بس خلاص اتعودت عليهم، مش بيأذوني الحمد لله. وكده نكون خلصنا الجزء الأخير من قصة رندا. سلام.